السلام عليكم يا استاذ. عليكم السلام. ممكن يا استاذ اخش اشتري سحور؟ اتفضل يابا مكانك. ولا هتمشيني؟ لا مكانك. ماشي. عايزه حاجه؟ اي حاجه. هو ايه ده؟ ايه ده انت بتعمل ايه؟ بشتري زي اي حد يا استاذ. ايه اللي هو بعمل انت ايه؟ معاك فلوس اصلا؟ معايا فلوس؟ عمال تفعص في الحاجه وتسيبها بايدك اللي مش نضيفه دي. ايدي مش نظيفه؟ يعني حضرتك بني ادمه واحنا مش بني ادمين يعني ولا ايه؟ حضرتك داخله تشتري واحنا معناش فلوس نخش نشتري؟ والله بنخاف على صحه عيالنا يا ساتر. خاف على صحه عيالكم؟ يبقى اغسل ايدك قبل ما تنزل تشتري انت حاجه. يغسل ايده ايه ده؟ بيقول لك معاه فلوس، يعني معاه فلوس ويلبس القرف ده. بص اصلا منظره. اجري بس حط الحاجه دي بس انا مش عارفه. ما تمسكيش حاجه من ايده، ما تمسكيش حاجه من ايده. يلا حط يلا. الحاجه دي على يلا. فكره انت بتقعد تفعص فيه واحنا بنشتري. الواحد اصلا هيبطل يجي المكان ده. لا براحتك المكان يا ده كده أستاذ. ما ينفعش. طبعا براحتي والله. ده المكان بيبجح يا كده من ايه ده؟ خلاص خلاص خلاص.